بسم الله ما شاء الله. اخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا بقناه سفيانيات مباشره. الاخوان، من سوق السبت ولاد النمة، 14 اكتوبر 2022. تابعوا معنا الى النهاية فيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى يكون فيديو شيق وفيه استفاده وفيه حتى البيع والشراء. كما كتشوفوا معنا الاخوان، السلعة قليله، السلعة قليله، واخا السوق راه تباعت منه السلعه. السلعة الاخوان قليله والثمن جد مرتفع والبيع والشراء قليل، حتى الشاري قليل الاخوان. كما كتشوفوا كاين هنا ضرايب ملاحات، هاد الضرايب هادو كاين ملاحات، جوج بلجيكيات. شحال يا يوسف؟ كيطلب فيهم السي يوسف 62. شحال عاطيك السوق؟ اخويا عاطينا دابا مليون و10 فيه. فهادي عاطيك مليون و10، والاخرى؟ الاخرى عاطينا فيها اخويا مليون. على 22. و10 اللي ثابتة عندنا. 20,500 درهم هاد جوج بلجيكيات هاد الاخوان. لاحات هادي، تبارك الله، لاحات. شحال كتطلب فيها هادي يا يوسف؟ شحال كتطلب فيها؟ بغينا شي 20، شي مليون و20. مليون و20، 11,000 درهم. Montbéliarde فيديو ديال الاخوان، هذه راه كنطلبوا فيها 11,000 درهم. هاد ال Montbéliarde راه كانت نهار اللعبه، هذه 8500، هذا هو الثمن اللي كنطلبوا في هاد السلعة هذه. بلاتي راه نشوفوها السي مروان، راه نشوفوا هذه خديناها اليوم 170,000، 8500 درهم هاد البلجيكيه. وهذه الاخوان 9200 درهم المسره ديالها، عاطين فين شي شوية ديال الربح، ما تباعوش. الله يجيب التيسير للجميع. شحال السي مروان؟ 186، 9300 درهم. طاليانيه هذه مليحه، piémontaise. سلعه سلعه تبارك الله ما شاء الله. دينا معكم الاخوان هذه السلعة ديال l'entourage ديالنا. هذه السلعة مليحة الاخوان، ونتابعوا معكم الجولة ديالنا في السوق، نشوفوا السلعة اللي كاينه والاثمنه. الله يحفظك السي مروان، بارك الله فيك. 9300 درهم هادو السي يوسف، المعقول البيع ديالهم، خلينا من 62 بزاف. المعقول ديالهم الله يربحهم 45 الحي 1000 درهم. ها باش لا بغاهم شي واحد. 42 بالحي. 2,040,000، 12,000 درهم. ملاحات ملاحات أوليدي. عاطينا 2 و10 جملة. تيقول 42، قال لنا 62 وراه رطبناه، قال 42. هذه الاخوان اللي عجبتني، اللي مزيانه تبع 10,000 درهم. بالراس. زاد زينات تبارك الله ما شاء الله. هذول الاخوان للبيع ديالنا ديال الله، كما كتشوفوا هذه 8500 وهذيك 11,000 درهم. اللهم بارك. هذه هي مليحة. شحال المعلم؟ بغينا بها مليون و20. البقرة ديالك السعيد هذه شحال السي سعيد؟ 540. Montbéliarde مليحه، 540 الف. اش والده السي سعيد؟ عجله بلجيكيه، ايه مليحه، كيطلب 540 الف. عجله مع امها، مع امها. 540 الف عندها عجله بلجيكيه. فم جامعه مجموعة صغيرة الاخوان. هذه راه ديال سعيد جارنا، اللي عجباتو هذه البقرة هذه مرحبا، نتصلوا بمولاها ونقضيو معها الغرض. كاينه هذه حتى هي سي سعيد، هذه شحال؟ شحال؟ 740، 3,700,000 فرانك، 34 يترو سداسيه، وعندها عجل بلجيكي ياك. ثمن الاخوان، ثمن في المليح، ما نعاودوا هضره. 3,500,000 فرانك باش تشرات هذه نهار الاربعاء. 3,500,000 فرانك، 3.5 الاخوان، سداسيه والد عجل. والبقرة رجعت اخوانا، البقر من كيتسوق ويعقب يمشي ويجي من السوق ارجع كيرجع، يعني كيتكرف شوية. البقرة كتبغي العناية وكتبغي ما تحوش من المرقد ديالها، وما كتبغيش الضرب، ما كتبغيش تكرفيس. transport camion كيخلع، كتحول من مرقد لمرقد الاخوان. اول 20 يوم او 22 يوم عاد كترجع للديدان ديالها، كترجع لبلاصتها وكتبدل عليها حتى الماكلة. حتى الماكلة الاخوان ملي كتبدل على البهيمة راه كتستغرق 21 يوم، 22 يوم، عاد كترجع للحليب ديالها اللي كانت كتعطي، عاد كتأقلم مع ذاك النوع ديال الماكلة باش تنتج الحليب. هذه الاخوان راس داسيه عندها عجل بلجيكي مشريه ب3.5 ملايين وتيقول 3700. هاد المومبيلير الاخوان عروسه زينة زينة 9131. شوفوا الثمن ديالها ديال واحد الراجل هو هنا. نعم، عندنا عليها حتى معلومة. حنا غنبداو معكم الاخوان. الدرع الاخوان عنقودي، هاد الدرع كيتسمى الدرع العنقودي. شوية الحليب ما تفوتش 20. ما شاء الله، هي بقرة ساس كادر. ها ولدها مونبيليار كروازي هولشتاين. ثمن الاخوان ما تعولوا على 560 580. مرحبا ولدي. 11000 درهم اللي كيطلب هذا الراجل. عاطينك شي حاجة؟ عطاوك شي حاجة؟ مليون و15. شحال عطاوك؟ 15. مليون و15. بغينا فيها 20. هاي راه المليح. هذيك شحال؟ 174. السوق اليوم بحال بارد شوية ياك؟ بركة، بعتي شوية. 174. 174. سي ماهر، شحال هذا ما شفناك؟ كي داير اخويا؟ شحال؟ 100. زينة عندك المليح 9200 درهم. هذه مزيانه السي ماهر الضرابه. مونبيليار هولشتاين الاخوان عفوا. بقرا شحال عطاوك اخويا في هذه؟ عطاونا خويا مليون و10 له. مليون و10 آلاف. واش تجيبي المليح العجل بعتيه؟ وليك دروك نخليك. مليون و10 آلاف، مليون و10. هاد العجلة الاخوان عجباتني، عطيته مليون و5 آلاف، قال لي عطوني 15 لا يربحك ب10. ان شاء الله غنديوها نقرنوهم هادو في الله. شكرا لجميع متابعي قناة سفيانيات. نشوفوا معكم هاد العجيل مونبيليار كروازي هولشتاين. شحال السي عواد؟ شحال اخويا؟ 150 تنطلبوا ليه. 7500. ما عطاوها. شحال عاطيك السوق؟ عطاونا 130. 130. 6500 هي الثابتة في هاد العجل مونبيليار كروازي هولشتاين، مولاه معروف جزي. زوين عجبك. الثمينات الكسابي بسوق السبت ولاد النمة. هادي تيقول مولا عاطينا 10. الخوت عيان كما كتشوفوا، السلعة كي دخلناها كي خرجناها، السلعة ديال نهار الاربعاء ديال الاخوان. هانتوما كتشوفوا هادي راه للبيع، الرقم ديالها 4566 مونبيليار كروازي هولشتاين مليحة. كنت صورتها في الفيديو ديال الاربعاء، ها هي باقا الاخوان كما كتشوفوا. ها الاخرى هذا مونبيليار 11000 درهم، وهذه 8500 اللي كنطلبوا. ثمن قابل للتفاوض طبعا، بما ان السوق زاكي. سلام، بخير، لاباس، هاني. هذه الاخوان راه زدناها اليوم ب 10000 درهم باش خلصنا. كان عاطي المولا 190 وتيقول مليون و20، خدينا من عنده ب 10000 درهم. مليحة حتى هي مونبيليار. وبهذا بها الاخوان كنيو معكم الفيديو ديالنا اليوم مباشرة من رحبه العجلة، من رحبه الكسابي. شكرا جزيلا لجميع متابعي قناة سفيانيات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعث البياسات الاخوان راهم سلعه، اللي بغى يعمر عندنا مونبيليار كروازي هولشتاين، مونبيليار، مونبيليار ومونبيليار كروازي هولشتاين، جميع الاحجام الاخوان. عندنا معكم الاخوان هذه عندها تكون عندها 5 شهور ونص، 6، هذه تكون عندها 9 شهور حتى 10 شهور، هذه تقريبا 7، 7.5، واللي من الاخوان تكون عندها 5. لاحظ. خرج المليح اليوم الاخوان، شاري المليح ومخرج المليح، ثلاثة بلجيكيات وثلاثة مونبيليار، وحده كروازي هولشتاين وجوجات مونبيليار بالاحمر. لاحظ ثلاثة بلجيكيات تبارك الله ما شاء الله. كاين المليح. سير اخويا، سير، سير على الله. الله يجيب شي جمال نبيعوا ليها البقر جملة ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلعة ولكن السوق الاخوان اليوم راه ما دايرش كما كتشوفوا. ها هذه راه زدناها حتى هي 132000. هولشتاين فرطاسه مليح. الباكيه الخوت كاينين ستة سبعة العجلات.